آخر فترة ألعاب التربل أي ما تجذب انتباهي مثل قبل، يعني للأسف يعني كل الألعاب حاليا تتبع قالب معين، قالب إنه ممكن تسوي اللعبة نفسها تغييرات بسيطة صراحة. يعني خلينا نشوف مثل أساسن كريد أورجينز، على أساسن كريد فالهالا، على أساسن كريد أوديسي، أو أساسن كريد بالعموم هي سلسلة تعبانة مثلا. فهي ألعاب يوبيسوفت ممكن إنه هي تتكرر العموم. للأسف يعني هذا الشيء مؤسف جدا يعني بعالم الألعاب، لأن أخي قبل إنه الألعاب كانت مكان يعني إنه واحد يعني يقدم أفكار جديدة، يقدم الشيء اللي ما يقدر يقدمه بغير ميديا، إنه تمزج يعني القصة وكذا وتعيش اللاعب إنه هو الشخص اللي يكون يتحكم بالموضوع، يعطيك نوع من الامرجن كلش حلو. بس بعد كل يعني هالظلام بهالنفق اكو ضوء بالاخير ممكن يصير، هو الالعاب المستقلة او العاب الاندي جيمز يعني. والترانزستور هي واحدة من العابي المفضلة والاقرب الى قلبي، فانا حاب احكي عليها اليوم واحاول اعطيها يعني الحق مالتها الكامل. Together again. Sort of. صراحة مين أبدي من ترانزستور، من القصة الرهيبة أو الساوند تراك العظيم أو حتى الارت ستايل اللي جنن صراحة، أو الجيم بلاي الممتع، الجيم بلاي اللي يخليني أحاول أفكر أكثر من طريقة بكل انكاونتر، بكل طريقة أن ألعبها جديدة من الابيليتيز. اللعبة تبدي وانت بنصف الأحداث، يعني انت داخل الأكشن، انت ما تعرف شنو صاير أو ليش شنو شخص انت موجود هنا، منو انت أو شخص اللي قدامك ليش ميت، أو شنو الدوافع راح تخليك تكمل. بصراحة هذا بناء كلش ممتاز الأحداث راح تصير بعدين. ترانزستور تحكي قصة مدينة كلاود بانك مدينة بأجواء السايبر بانكية. بطلة اللعبة هي ريد، مغنية خسرت صوتها بعد ما صارت لها محاولة اغتيال، لكن حماها شخص معين واخذ الطعنة بدالها، وصار هو روحه داخل السيف ترانزستور اللي هي تشيله دائما وياه. جيم بلاي ترانزستور شوي غريب، لأن هو لا هو تيرن بيست كامل ولا هو يعني فول ريل تايم. اوكي انت ممكن تلعب اللعبة كفول تايم استراتيجي، بس على اغلب الوقت يعني انت ما راح تقدر تتقدم هواية، راح توصل لمرحلة او عدو معين راح يخليك ما تقدر تكمل، يعني ما راح تكون هاي استراتيجية تنفع. هنا يجي الكور جيم بلاي مال اللعبة اللي هو التيرن سيستم. اللعبة تتحول الى تيرن بيست، ممكن براحتك انه انت تعمل اي دور او اي اكشن معين بطريقة استراتيجية صراحة هنا. وبعدها يعني وبعد هذا الوقت كله ممكن تكمل التيرن مالتك، وكل الاكشنز اللي اخذتها راح يعني يصير رابط فاير الهن، يصير بشكل سريع ويتنفذن. والابيلتيز هي الكور الاساسي اللعبة، او الفكرة هي الاساسية من اللعبة، انه الابيلتيز يكون لها 3 استعمالات مو استعمال واحد. انه ممكن تستعملها كاكتف ابيلتي، يكون هي الابيلتي الاساسية اللي هي تستعملها مثل الليزر او شيء او ضربتك العادية مال سيف. ممكن هاي الحركة نفسها ممكن تستعملها كباسف، ممكن تستعملها كقدرة تعطيك يعني بونس يعني للشخصية كلها او الابيلتيز البقية كلها، او ممكن تستعملها كابجريد، ممكن تخليها جوا سكيل ثانية اكتف وهاي تعطي بونس عالي لهاي السكيل اكتف. يعني ممكن تحط كومبينيشن من انه بدال ما انه مثلا السيف يكون يضرب ضربة عادية، ضرب يعني السكيل مال ستيلث، وممكن انها تعطيك باك ستاب دامج اكثر
فهنا يجي الكور جيم بلاي والابداع بالجيم بلاي، انه انت ممكن تعمل اي كومبينيشن او كومبوز يعني تعجبك. وهنا صراحه يعني الاحتمالات لا نهائيه يعني. ورغم هي انه اتوقع اول ختمه لك انت ما راح تستكشف هذا السيستم بشكل يعني كبير، خصوصا انه يعني وقت اللعبه هو صغير، ما ينطيك انه الوقت تستكشف او تعطيك التولز انه تدمج الاشياء وكلها، يعني يحتاج ليفل اعلى. يعني هي كل ما تصعد ليفل كل ما يعطيك ابيلتي جديده، وكل ما تصعد ليفل يعطيك بنفس الوقت يعني ابجريد جديد. يعني ممكن يعني تحصل يعني هي الميتر مال الابجريدز يصعد، ممكن تحط ابجريدز اكثر، ممكن يفتح لك سلوتس اكثر. هنا الفكره. فصراحه اول ختمه لك ممكن ما تستكشف الجيم بلاي، لان انا اتذكر سامع من اصدقائي انه الجيم بلاي مو زين. اتذكر سامع من اكثر من شخص انه الجيم بلاي مو جيد مال ترانزستور، او جيم بلاي ترانزستور ممل. بصراحه انا ما قاعد اقدر اصدق اي كلمه من هذا الموضوع، لان شلون جيم بلاي بهيك ونسه يخليني امل صراحه. اغلب الوقت راح تباع على لوحات حرفيا. اللعبه عباره عن لوحه مكونه من رسامه جيمس زي. ارت ستايل اللعبه بديع، تصميم شخصيات مميز، ما تلقى عاده مثل باقي الستيريوتايبس، يعني من صوره ريد او باقي الكاميرادز او حتى المدينه نفسها. والارت بالعموم وانا للان عندي بوستر ريد نفسه بالغرفه مالتي. الساوند تراك هو جزء ما يتجزأ من تقريبا اغلب الالعاب صراحه. الساوند تراك هو واحد من اكثر العوامل اللي تخليك تعيش اجواء اللعبه اكثر واكثر، وهذا الشيء كلش احبه. بس شنو اللي يرفع مستوى اللعبه عندي اكثر من الساوند تراك نفسه؟ اذا كان اكو ليركس، اذا كان اكو اداء صوتي بالاغنيه. لا اتوقع ان انا ممكن حبيتها لهالدرجه بدون الساوند تراك مالتها والاغاني، اللي هو ميتال جير رايزنج او باختصار مجر. ميتال جير رايزنج كانت ذكيه بشكل مو طبيعي، كانت تحكي قصه اغلبيه اللعبه من خلال الساوند تراك مالتها. كل بوس فايت عنده ثيم معين، كل بوس ثيم يعطيك قصه الشخصيه. ما ممكن يعني الوقت اللعبه ما كان كافي انه يعطيك يعني قصه كامله، لان هي لعبه اكشن ما راح تقدم لك القصه. انت جاي تريد يعني مجرد تلعب الاكشن، ما مهتم بالقصه ديك الدرجه يعني صراحه. فمثل جير رايزنج كان استعمالها اكسلنت للساوند تراك، كان عندها احسن نسبه صراحه. واسمع عندك الساوند تراك مثل جير رايزنج رهيب. بحالة ترانزستور فدارن كورب واشلي بارت قدموا اداء تحفة صراحة. يعني اغلبية ساوند تراك اللعبة يعطيك احساس وكل كلمة ممكن تسمعها صراحة. يعني الساوند تراك هو جزء ما يتجزأ من اللعبة كلها، ممكن تلقاه حتى بالاماكن اللي تروح لها، اغلبها تكون مسارح ومكان للموسيقى، وحتى هي من الرد نفسها هي مغنية، او حتى من البوسترات او اشياء تلقاها. فهو دارن كورب واشلي بارت انطانا واحد من احسن الساوند تراكات بالالعاب كلها صراحه، تحفه فنيه. اشلي بارت هو واحدة صوت عظيم، يعني يعطيك احساس بكل كلمة. متعجب ان هي ما غنت خارج الاستديو، خارج استديو سوبر جاينت جيمز، رغم هي صراحة ما قصرت بكل الالعاب الموجودة عندهم، من باشن ترانزستور لباير لحتى اخر شيء هيديز، كان صوته عظيم. اصلا من امنياتي صراحة ان هي تتابعني على واحد من السوشيال ميديا، جزء ممكن. غير انه موسيقى دارن كورب يعني ما عليها اي غبار، مثالية،
كل ساوند تراك بهاللعبة يعطيك اتموسفير عظيم، يعطيك هواية أتوقع قلة إحساس، يعطيك الجو الكامل لعالم السايبر بانك كله. هو هذا الساوند تراك المفضل صراحة بعالم الألعاب كله. قبل تحدثت أن اللعبة مدينة كلاود بانك، مدينة كلاود بانك يتحكمها السكان كل شيء ممكن بالتصويت، يعني من الجو، من المباني اللي تنبني، من الأشياء اللي تصير بالمدينة يعني كلعبة أو شيء. بس يعني بعد أحداث بداية اللعبة توصل المدينة لمرحلة الخراب من عملية اسمها The Process هي شيء صناعة الكاميرادز حاولوا يساعدون به المدينة، بس هو قاعد ياكل المدينة شوية وانت من تتقدم باللعبة تعرف انه هدفك انه انت تنتقم من الكاميرادز لان سووا The Process واخذوا صوتك هم نفسه. تعتمد قصة ترانزستور انه انت تربط الاحداث، انت ما تعرف شيء عن المدينة بالبداية او دوافع الكاميرادة اصلا، لكن من خلال يعني اللعبة كل قدرة تعطيك كل قدرة ممكن تعطيك باك جراوند وماضي، فكل قدرة تعطيك ماضي، فهي كل قدرة انت تاخذها هي اصلا هي روح شخص. كل قدرة ممكن بعدين تقدر تطورها يعني من خلال انه تلعب تعطيك ماضي الشخصية وعلاقته بالمدينة وشنو الأسرار اللي صارت، ليش شنو البروسيس أصلا صار وشنو أحوال المدينة. صراحة هذا الأسلوب ذكي يخلي يعطيك حرية للاعب إنه هو يفكك القصة بالجوانب اللي يعجبه، إنه أنت ما تكون القصة بوجهك كامل، أنت تتفرعها، أنت تعرف مين تدخل لها، أنت تربطها. لذلك جزء أكثر مرة قلتها جزء أول ختم ما راح تفتهمه أو شيء، رغم إنه أنا لعبت اللعبة مرة واحدة يعني حصلت تقريبا جزء يعني كبير من القصة واستمتعت بالجيم بلاي جدا، بس من رجعت حاليا خصوصا بعد ما سويت 100% للعبة كلها على ستيم فافتهمت هواي من القصة، افتهمت هواي من الجيم بلاي وحبيت اللعبة أكثر صراحة. أوكي هنا راح يكون لكم حرق الأحداث لنهاية اللعبة وتقريبا احنا وصلنا يعني نهاية المقطع، فإذا حاب تكمل انتقل لفلان دقيقة حتى تعبر الحرق. اوكي بعد ما توصل نصف اللعبة قابل شخصية من الكاميرات تبدي تحكي وياك خلال رسائل صوتية وكذا ويحاول يشرح لك الوضع، بس بعدها توصل للقمة مال البرج راح تكتشف ان اغلبية اعضاء الكاميرات اصلا ماتوا وانه شخصية واحدة بس يبقى عايشة، وانه راح تشوف يعني طريقة بين صناعة البروسيس يعطوك هواي معلومات عنها. تحاول هنا توصل مكان الشخصية الأخيرة مال الكاميرات اصلا مكان مو بكلاود بانك، فبعدها تقابل رويس هو اخر عضو من المجموعه مال الكاميرا، وبعدها يحاول يعمل وياك صفقه ويحل المشكله الموجوده بالمدينه. كل الحل كان موجود بالسيف اللي هو ترانزستور لبناء المدينه من جديد، بس ظاهر لازم اكو تضحيات صارت. هنا تدخل البارت الأخير من اللعبة. البارت الأخير من اللعبة صراحة كل شيء يعجبني إنه طريقة إنه المكان يتغير شكله، أنت مو مثل ما تتعود عليه. المدينة خلصت، المدينة صارت بيضة بعد ماكو شيء موجود بالمدينة. المدينة صارت مثل كانفاس، إنه فتشي ترسمه أنت تقدر أنت تحاول تعيده من جديد، مجرد ورقة بيضة. فخلال المغامرة هنا بهالمنطقة أو السفرة انت راح تسمع حكي هواي الرويس، راح يحاول يعني يشرح لك السالفة، وراح يكون هو اللي يسوي لك جايد للمنطقة اغلبها. طبعا المنطقة بيها اعداء هواي يعني اقوياء، خصوصا هذا المان اللي يسوي لك وان شوت وكذا. بس انا كلش تعجبني محادثات رويس صوته يعني ما اتوقع تكلمت هواي عن اداء الصوتي. اداء صوته باللعبة جدا ممتاز. رويس صوته هادئ ويعرف شلون يحكي، يعني هادئ ولازم الوضعية بشكل عادي، ما عنده مشكلة انه العالم راح يخلص وكذا، هاي حاول يخلص. بس المهم توصل المنطقة انه ظاهر رويس ما لعب اوراقه صحيح والعملية ما نجحت. انت يحتاج بالبداية يقول لك انه انت تحتاج تخلي ترانزستور وضحي لي حتى نحاول ننزل المدينة، بس ظاهر ما لعب اوراقه صحيح والعملية ما تنجح. فتهنا راح يصير لك شاو داون اخير ويا رويس، من شخص واحد راح يطلع من هالمنطقة يعني ما اخذ الترانزستور. بعد ما تقتل رويس راح تحصل واحدة من افضل النهايات بالالعاب. Don't. What are you thinking? Hey. Oh. Look.
That's not me. Not anymore. I'm still with you. But I'm not getting out of here. Red? Hey. What are you doing? Wait. What are you doing? Red. Don't you do it. Don't you dare. Don't do this. Please. If you do this. Red, please don't. Wait. Red. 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 What did you do? No, Red, no. Seconds march into the past. Moments pass, just like that, they're gone. The river always finds the sea, so helplessly, like you'd find me. We are paper boats floating on a stream. It would seem we'll never be apart. I will always find you, like it's written in the stars. You can run, but you can't hide. Try. Hi. Hey. I will always find you. I will always find you. ما تحملت انه انصف هاللعبه بغير تحفه فنيه. فالمقطع مفروض اسمه هو المقطع عباره عن رساله حب لترانزستور It's a love letter. على العموم اذا المقطع عجبك حاول تسوي له مشاركه ويا اصدقائك ويا يعني مجموعه ممكن تحسه هذا المحتوى يعجبهم. شكرا على المشاهده. واحب اقول انه دارك سولز 2 لعبه زباله.